أحدث اكتشاف أثري تحت البحر. تفاصيل اكتشاف معبد أفروديت تحت البحر. أعلنت وزارة الآثار والسياحة المصرية اكتشاف معبد الإلهة أفروديت، ويعود تاريخه إلى القرن الخامس قبل الميلاد. إن البعثة الأثرية المصرية الفرنسية المشتركة اكتشفت المعبد خلال أعمال التنقيب تحت الماء في مدينة هيراكليون الغارقة بخليج أبيقير بالإسكندرية. المدينة الغارقة كانت أكبر ميناء لمصر على ساحل البحر المتوسط. الإسكندرية مدينة من المدن القديمة والعريقة جدا، عاصرت كثير من الحضارات والثقافات. كل حضارة أو ثقافة ليها مجموعة آثار موجودة في المدينة إلى الآن، منها اليونانية والرومانية والقبطية والإسلامية. مؤسس مدينة الإسكندرية هو الإسكندر الأكبر، وبدأ في تأسيسها في سنة 331 قبل الميلاد. قبل ما تبنى الإسكندرية، قبل تأسيسها كانت مدينة تونس أو هيراكليون، وهي كانت بوابة المدينة من ناحية البحر المتوسط، وواحدة من أهم موانئ المنطقة. كانت تستقبل جميع السفن القادمة من البحر المتوسط، وخاصة السفن الإغريقية أو اليونانية. اهتم العالم الفرنسي فرانك جوجو، وهو يعتبر من أفضل علماء آثار ما تحت الماء، اهتم جدا بمدينة هيراكليون واعتبرها هي أفضل ما يكتب في تاريخه، ولكن لم يكن لديه مصادر كثيرة يستطيع أن يعتمد عليها في اكتشاف المدينة المفقودة، سوى قليل من النصوص الكلاسيكية القديمة وبعض النقوش النادرة التي عثر عليها علماء الآثار في الأرض. بدأ يجمع فريق بحثه الذي اشتمل على مجموعة من أفضل علماء الآثار والجيولوجيا والفيزياء، وحوالي 22 غواصا من أمهر الغواصين، منهم 10 من الغواصين المصريين و12 من الغواصين الفرنسيين. وبدأ يستخدم أفضل المعدات التقنية والأكثر تطورا في وقتها حتى يستطيع أن يعمل مسح شامل لمنطقة خليج أبوقير، ويتعرف ويعرف إذا كان تحت الماء أي أجسام أو أي آثار تدل على أن هناك مدينة مفقودة هناك. وبدأ العمل على المشروع بداية من عام 1996، واستغرق البحث حوالي 4 سنوات. منذ عام 2000 بدأت تظهر فعلا بعض الآثار الغارقة لمدينة هيراكليون، والتي كانت على عمق 10 متر تقريبا. وكانت أولى الاكتشافات المهمة العثور على أعمدة حجرية للمعبد الرئيسي للإله آمون وابنه خنسو، وهو يعتبر هيركليز عند المصريين، بالإضافة إلى بقايا بعض المعابد التي اعتاد المصريون في وقتها تقديم الذبائح والقرابين لها. وبالتالي فإن المدينة كانت لها أهمية كبيرة جدا عند القدماء المصريين. قد تم أيضا العثور على مجموعة من التماثيل الضخمة التي بعضها كانت تماثيل مصرية، مثل تمثال الإله حابي، وهو يعتبر إله النيل عند القدماء المصريين. وهناك بعض التماثيل لملوك أخرى وملوك ترجع لعصر البطالمة، مثل تمثال الإله سيرابيس، وكان يعتبر إله الشفاء عند القدماء المصريين في العصر البطلمي والعصر اليوناني. وأيضا هناك تمثال للملكة دهية المصنوع من الحجر، وبعض التماثيل للعصور الرومانية. بدأت البعثة تخرج كل الآثار الغارقة من تحت الماء عن طريق الروافع،
وبعدما تم رفع جميع الآثار المكتشفة تم نقلها إلى الأحواض الموجودة في المسرح الروماني في الإسكندرية لكي يتم تنظيفها وترميمها استعداداً لعرضها في المعارض الدولية للآثار حول العالم. أما بالنسبة عن سر غرقها فقد اعتقد العلماء والأثريين أن ربما الغرق ناتج عن وجود فيضانات أو ارتفاعات في منسوب المياه أو نتيجة هبوط أرضي ناتج عن الزلازل. أعلنت وزارة الآثار والسياحة المصرية اكتشاف معبد الإلهة أفروديت، ويعود تاريخه إلى القرن الخامس قبل الميلاد. اكتشفت المعبد خلال أعمال التنقيب تحت الماء في مدينة هيراكليون الغارقة بخليج أبيقير بالإسكندرية. البعثة عثرت داخل المعبد أيضا على برونز وسيراميك ناعم مستورد وبعض الأنفورات التي كانوا يضعوا فيها النبيذ والزيوت. اكتشفت البعثة داخل معبد أفروديت آثار برونزية وخزفية استوردت من اليونان، بالإضافة إلى أطلال مباني تدعمت بأعمدة خشبية تعود تاريخها للقرن الخامس قبل الميلاد. أن البعثة اكتشفت أيضا المنطقة التي كانت تستخدم لتخزين القرابين والنذور والعناصر الثمينة في معبد آمون الغربي. وتتكون هذه المنطقة من مجموعة من الحلي المصنوعة من الذهب، بما في ذلك أقراط على شكل رؤوس أسد وعيون واجد ودلاية، وأواني من المرمر كانت تستخدم لتخزين العطور ومستحضرات التجميل. بالإضافة إلى ذلك تم العثور على مجموعة من الأطباق الطقسية المصنوعة من الفضة التي كانت تستخدم في الطقوس الدينية والجنائزية، وقبضة يد نزرية مصنوعة من الحجر الجيري، وأبريق على شكل بطة مصنوع من البرونز. وجدت أواني مصنوعة من الذهب وأيضا بعض التماثيل البسيطة.